واخيرا بعد ما سألتوني كتير على البيتزا وجالي اسئلة كتير عليها، هنعملها النهاردة بكل تفاصيلها وبكل تكاتها وبالشكل والقمر اللي انتوا شايفينه قدامكم دوت، وبطريقة سهلة ومقادير مظبوطة هتطلع معاكي حلوة جدا. وهوريكي الكمية اللي قدامك دي هتطلع معاكي قد ايه، وهنستخدم قد ايه دقيق، وكل حاجة وكل تفصيلة في البيتزا اللي قدامك دي هتعرفيها النهاردة بكل سهولة، وهتقومي تجربيها في أسرع وقت. أول حاجة عندي لتر من اللبن، عليه كيس من الخميرة الفورية، عليه معلقة كبيرة من السكر ومعلقة صغيرة من الملح أو نص معلقة صغيرة. احنا هنستخدم كيلو دقيق. هسيب الخميرة دي لحد ما تخمر وتعمل فوم عشان اتأكد انها شغالة. هنزل عليها بعلبة زبادي وعليها ربع كوباية من الزيت، وهنزل عليها بكيلو الدقيق، وعليهم نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر. هبدأ ان انا اعجن بقى كويس جدا. المقادير اللي قدامك هي دي مقادير العجينة المظبوطة جدا بتاعة البيتزا. عجنتها كويس واخدميها في العجين عشان خاطر تديكي نتيجة حلوة. هسيبها دلوقتي تخمر، بس هرش رشة زيت بسيطة على الوش علشان بعد ما تخمر ما تنشفش من على الوش بتاعها. هجيب استرتش وهغطيها بيه وهسيبها ايد الفرن واطفيه، يبقى دافي كده الفرن، واحطها على الشبكة واسيبها لحد ما تخمر كده وتعلى معانا وتبقى حلوة جدا. هعمل صلصة البيتزا، عبارة عن طماطم معصورة، تكون سميكة شوية ما تكونش خفيفة ما فيهاش مية كتير، عليها معلقة صغيرة من كل حاجة: ملح، فلفل اسود، بابريكا، بصل باودر، توم باودر، وزعتر، واخر حاجة رشة من الزيت. هتحطها على النار لحد ما تتخن معايا خالص وتبقى عاملة زي الكاتشب كده. العجينة كانت خمرت معانا وكانت زي القمر زي ما انتوا شفتوها كده. هبدأ ان انا اقسمها. الكيلو الدقيق هيتقسم معانا 5 أو 6 صواني، هيتعمل معانا من 5 ل6 وحدات من البيتزا. يبقى كيلو الدقيق هيطلع معاكي 5 أو 6 وحدات من البيتزا. دلوقتي همسكها بقى دلوقتي قدامك، اعملها زي البقجة كده من فوق زي ما انت شايفاها كده بالظبط، واجهزها واسيبها ترتاح عشان لما اجي افردها في الصينيه تتفرد معايا كويس، ما تبقاش ان انا اجي افردها بايدي والاقيها بتلم تاني. انتي حسب حجم الصينيه اللي هتحطي فيها العجينه انتي تعملي الكوره على قدها. انتي ممكن لو صغرتي الصواني عن اللي انا هعمل فيها فهتطلع معاكي عدد اكتر، لكن انا الكميه اللي انا قدامك ديت انا عارفه ان انا هعملها في صينيه حجمها قد ايه فهتكفي. يعني اللي قدامك دي كانت صغيره، انا هحطها في صينيه صغيره، كل واحده حسب الصينيه بتاعتها. هجيب بقى صينيه وادهنها زيت، وهبدأ ان انا انزل بيها كده بالقطعة من العجين، وبعد كده اجيب صينية تانية ادهنها برضو زيت، كل صينية دهنة بسيطة قوي من الزيت علشان ما تلزقش معاكي وتطلع معاكي بكل سهولة بعد ما تستوي. كده عملنا 3 صواني، وهيبقى معايا ان انا اعمل صينيتين كبار مقاس 30. بس انا جات لي فكرة كده ان انا هعملها في صينية كبيرة جدا، حجم كبير، فانا قلت هعملها فيها. لكن انت ممكن لو عايزة تعمليها في صواني عادية خالص هتطلع معاكي 6 وحدات من البيتزا. افرد بايدي بقى كده واحده واحده. لو جيتي فردتيها وحسيتي ان هي لسه بتلم معاكي او مش مفروده كويس، افردي اللي بعدها وسيبي الصينيه ديت وارجعي لها تاني هتتفرد معاكي، هتكون ارتاحت وتتفرد معاكي. هتجيبي بقى ايه الصينيه الاولانيه اللي احنا فردناها، وبال4 صوابع بتوع ايدك امشي على الحروف بتاعتها عشان تعملي حز تخين كده من بره من على الطرف عشان تديكي الشكل بتاع الجاهز. وهتجيبي شوكه وتفضلي تخرمي في البيتزا من النص كده علشان وهي في الفرن ما تقبش معاكي وتعمل زي العيش. الحشوات، الحشوة اللي تعجبك احشيها حسب ما انت بتحبي، دي حسب رغبتك، ما فيهاش اي تكنيك ولا فيها اي حاجة إلزامية. هتفردي بس الصلصة على البيتزا من فوق، وبعد كده هتبدأي تحطي الحشوة اللي انت عايزاها. انا دلوقتي هحشيها النهارده معايا هحشيها السجق، انتي احشي زي ما انت عايزه، بس اساسي معانا الفلفل، الطماطم، الزيتون، والجبن طبعا اللي بتتحط على الوش. لكن السجق ده اختياري، انتي عايزه لحمه مفرومه عايزه فراخ اللي تعجبك. اللي قدامك دي انا بشره جبنه رومي طبيعيه من اللي احنا بنجيبها بنعملها في السندوتشات، جبنه رومي عاديه بشرتها بالمبشره، وبحب احطها من تحت كده الاول وبعدين احط الحشوه عليها، وبعدين هغطيها من على الوش بالجبنه الموتزاريلا، فما بحطش الجبنه الموتزاريلا الاول.
ابدأي بقى حطي واعملي الشكل اللي يعجبك، رصي براحتك وزي ما انت عايزة اعملي. دي اختياري وحسب ما انت بتحبيها. في ناس بتحب تكرمل بصل وتحطها عليها، وفي ناس بتحب مشروم. الحاجة اللي انت عايزاها واللي بتحبيها حطيها. هرص كده الفلفل. وحاولي برضو ما تزوديش الحشوة قوي عشان لما تيجي تاكليها ما الحشوة ما تقعش معاكي من على البيتزا كده وتبهدل الدنيا. الطماطم لما تيجي تقطعيها تشيلي القلب بتاعها البذرة، والمية اللي جوه الطماطم دي شيليها، بتاخدي اللحمة اللي بره بس وتقطعيه شرايح رفيعة وتحطيها عشان ما تعملش مية معاكي على على وش البيتزا وتبقى معجنة. كده جبت اخر حاجه بقى معايا الجبنه الموتزاريلا. حاولي تجيبي نوع كويس عشان يديكي المطه اللي شكلها حلو. وحطي بقى جبنه كده كتير من على الوش عشان تديكي طعم حلو قوي، وتبقى عامله زي الجاهزه، والولاد يحبوها من ايدك، ما يحبوش ان هم يشتروها من بره تاني. لاني طبعا المطاعم اللي بره بتحط حاجات مش الطف حاجه. فانتي بتجيبي في البيت طبعا انضف حاجه لولادك، فانتي جيبيها واعمليها عشان هم يحبوا ياكلوها من ايدك. دي بيتزا بقى. انا قلت جبت عجينتين من اللي انا كنت عاملاهم كورتين كده وجمعتهم مع بعض تاني، وقلت هعمل لهم بيتزا بقى 5 اكس لارج. هعملها بقى بيتزا كبيرة عشان خاطر كنت عايزة اغير في الشكل كده واحس ان انا عملت يعني البيتزا الكبيرة دي بتديني احساس حلو قوي، ببقى مبسوطة بيها جدا. فهنكمل بقى بقية الحشو عليها من فوق. طبعا التسوية بتاعة البيتزا انا بقيد الفرن من تحت بس. وبأول ما بحط الصينية ما بحطهاش على الشبكة ولا حاجة، انا بحطها من تحت على طول واتابعها علشان اول ما حروفها تبدأ تحمر كده وابص عليها من تحت الاقي لونها بقى ذهبي كده حلو فاتح. خلاص بطلعها على الشبكة وبقيد عليها من فوق عشان الجبنة تسيح وتاخد وش حلو. دي تسوية البيتزا، لكن ما تحطهاش على الشبكة. لو حطيتيها على الشبكة بس وقيدتي عليها من تحت هتنشف معاكي جدا. البيتزا اصلا ما بتاخدش وقت خالص في التسويه معاكي، والمفروض ان هي تبقى طريه شويه من جوه، والحروف بتاعتها تبقى مظبوطه، ما تبقاش ناشفه قوي، وطبعا ما تبقاش محروقه، تبقى زي اللون اللي انت شفتيه في اول الفيديو. حاولي ما تكتريش الحشو برضو، ارجع اقولها تاني علشان خاطر لما تيجي تقطعيها مثلثات ما تتقطعش معاكي وتوقع الحشوه من جواها. البيتزا من احسن الحاجات بجد اللي هتعجبكم، واعملوها في رمضان. انا عملتها في رمضان وكانت حلوة جدا. يلا بقى هندخلها الفرن دلوقتي ونرجع نشوف هنقدمها ازاي. ادي خرجت كده اول واحدة من البيتزا، ده اللون اللي بقولك عليه وطريقة التسوية اللي قلتلك عليها. امشي بكل المقادير بكل التركات هتطلع معاكي زي اللي انت شايفاها قدامك دي. دي طبعا اللي هي 5 اكس بقى، مش قادرة اقولك كانت كبيرة ازاي. بصوا المنظر، وده اللون من تحت. هنقطعها بقى قدامك وتشوفيها من جوه شكلها عامل ازاي والسمك بتاعها عامل ازاي. خلي بالك هي مش تخينة، هي الحشوة بتاعتها اللي كتير من على الوش بس شوية، فمدياك الارتفاع ده، لكن هي ارتفاعها كان مظبوط جدا. طبعا نوع الجبنة بيفرق في الشكل اللي انت شايفاه واللحظة اللي احنا كلنا بنحبها. لو انتي اول مرة تشوفيني، انا ياسمين سعيد من مطبخ ياسمينة. يلا دوسي لايك للفيديو لو عجبك، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا، وما تنسيش الكومنت الحلو بتاعك.